अस्सलामुअलैकुम सामीन। 18 ज़िलक़अदा और 27 मई है आज की ख़बरों की शुरुआत। जामिया अशरफुल उलूम रशीदी गंगोह के नाइब मोहतमिम और सदरुल क़ुर्रा हज़रत मौलाना क़ारी उबैदुर रहमान दामत बरकातुहुम की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है। अल्लाहु खालिक़ु कुल्लि शै व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील। लहू मक़ालीदुस समावाति वल अर्द वल्लज़ीन कफ़रू बिआयातिल्लाहि उलाइक हुमुल ख़ासिरून। क़ुल फ़ग़ैरल्लाहि तामुरूनी अअबुदु अय्युहल जाहिलून। वलक़द ऊहिय इलैक वइला الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين الرحيم ملك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم